كيف تحسن صوتك في دقائق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصدقائي الأعزاء، أهلا وسهلا بكم. معكم أحمد شفيق، مدرب الأصوات والمقامات. النهاردة إن شاء الله هنتكلم عن 10 خطوات أي مؤدي بصوته سواء كان قارئ أو منشد أو مطرب هيطبقهم هيحسنوا صوته مباشرة. المفهوم الخاطئ عند كل الناس إن فلان صوته حلو وفلان صوته وحش هو بالفعل مفهوم خاطئ، لأن الوحش مش الصوت، الوحش هو الأداء. فاللي بيتحسن هو الأداء مش الصوت. وعلشان الأداء ينضبط لازم جزء من الموهبة يكون متوافر، والجزء ده بيكون متواجد في الأذن. لازم أذنك تكون سليمة وموسيقية. ال10 خطوات دول باختصار: أول حاجة تحديد هدفك، أنت ليه عايز تحسن صوتك وتحدده بشكل واضح. رقم 2 ممارسة تمارين الأذن علشان تنشط الأذن الموسيقية عندك. رقم 3 هتظبط الدوزان بتاعك. رقم 4 التقليد، قلد حد بتحبه. رقم 5 اتعلم المقامات. رقم 6 اعرف إمكانيات صوتك كويس. رقم 7 اتمرن تمارين سولفيج وفوكاليز. رقم 8 اتعلم ازاي تستخدم نفسك صح وتخليه منتظم وتخليه طويل. دي صعبة أوي. رقم 9 احفظ أمثلة كتير علشان تكون رصيد نغمي. رقم 10 اسمع لكل الناس. لو انت قارئ تسمع منشدين ومبتهلين، لو انت مبتهل تسمع منشدين وقراء، ولو انت مطرب تسمع قراء ومنشدين. دول باختصار ال10 خطوات اللي لو انت طبقتهم في صوتك هيتحسن بأمر الله ويبقى حاجة تانية خالص غير اللي عندك دلوقتي. لو انت من هواة الاختصار الفيديو بالنسبة لك خلص. لو بتحب التفاصيل هنشرح دلوقتي كل خطوة بالتفصيل نعمل فيها ايه بعد ما تشترك في القناة ان شاء الله. اول حاجة تحديد الهدف. اول حاجة هحدد الهدف، انا عايز احسن صوتي ليه؟ عايز احسنه في القرآن ولا في الانشاد ولا في الابتهال ولا في الغناء، وليه؟ ايه الهدف اللي ورا التحسين؟ هل هو الاتقان لنفسي؟ هل هو انك تاخده مصدر رزق ليك؟ هل هو انك تقرأ القرآن بصوت حلو ليك ولاصحابك وفي بيتك والاهل بيتك؟ ايه الهدف؟ لازم تحط هدف واضح وصريح علشان تقدر تحدد الخطوات اللي هتترتب على الهدف ده. تاني حاجة ممارسة تمارين الأذن علشان تنشط أذنك الموسيقية، بمعنى إنك تسمع أي حاجة بتتقال حواليك، سواء كان كلام، سواء كان إيقاعات، سواء كانت موسيقى، سواء كانت أصوات، سواء كان قرآن، سواء كان إنشاد. تسمع كل حاجة بتتقال حواليك وتحاول إنك تتذكرها في ودنك بنغمتها. تتذكرها يعني تتذوقها وتعرف إن في اختلاف في الطبقات اللي بينها. يعني لو أنا بقول أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، لازم تعرف ان هو قال اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اتحرك في 3 طبقات، ما كانتش على درجة واحدة او كانت بصيغة واحدة اعوذ بالله من الشيطان الرجيم كده. لازم تفنط الحاجة اللي انت تسمعها كويس، وده بيحتاج لبذل مجهود. ابذل مجهود انك تفنط الحاجة اللي انت سامعها كويس. دي بداية تمارين الاذن. تالت حاجة لازم تظبط دوزانك، ضبط الدوزان، بمعنى انك تساوي صوتك بصوت اللي انت بتقلده او بتحاكيه او المؤدي اللي قدامك في شدة الصوت وفي درجة الصوت وفي المقام اللي هو بيستخدمه. يعني الخطوة اللي فاتت انت كنت بتسمع كويس، الخطوة دي اللي انت بتسمعه بتحاول تقوله من نفس درجة المؤدي وبنفس المقام وبنفس الاسلوب. دي الخطوة رقم 3. رقم 4 اسمع لحد بتحبه، قلد حد بتحبه. يعني ناس كتير بتتواصل معايا بتقول لي اقلد مين؟ ايه الانسب لصوتي؟ ما تحسبهاش من الناحيه دي. قلد اللي انت بتحبه علشان يبقى عندك قابليه للاستماع ليه فترات طويله. انت ممكن تقلد حد يعقدك في عيشتك، بلاش. قلد حد تكون بتحبه وميال ليه، وحاول انك انت تقلده في درجته، في مقامه، في شده صوته، في اسلوبه، في كل حاجه كفتره مبدئية. مش هتمشي في المرحلة دي كتير، لكن هي فترة مبدئية. بداية التحسين هو التقليد. ليه؟ علشان الانبوتس بتاعتك تكون سليمة، تتأكد ان المدخلات بتاعتك سليمة. ايه هي المدخلات بتاعتك؟ ودنك تسمع كويس. وايه هي المخرجات؟ صوتك يطبق اللي ودنك بتسمعه كويس. علشان كده لازم تقلد حد بتحبه. رقم 5 ابدأ اتعرف على المقامات المختلفة
وده ممكن من خلال الفيديوهات اللي موجودة على اليوتيوب، من خلال قناتي، من خلال اللينكات اللي تحت الفيديو. وهسيب لكم لينك لكل حاجة أنا بذكرها لو أنا شارح لها، هسيب لها تحت الفيديو اللينك بتاعها إن شاء الله، علشان تقدر إنك أنت تطور من مهاراتك على اليوتيوب. لكن الافضل طبعا انك انت تتمرن تمرين مباشر، وده هيعتمد على الهدف اللي انت بتتعلم عشانه. لو انت بتتعلم علشان هدف كبير قوي لازم تتعلم على ايد حد، لازم. ليه؟ علشان التطبيقات اللي انت بتطبقها حد يصحها عليك ويشوف اذا كنت بتطبق صح ولا بتطبق غلط، والاداء اللي انت بتأديه ده يناسبك ولا ما يناسبكش، وهكذا. رقم 6، اعرف امكانيات صوتك كويس جدا علشان تستخدم مساحتك الصوتية المناسبة، تستخدم الدرجات المناسبة ليك، تستخدم المقامات المناسبة ليك، تستخدم اسلوب الاداء المناسب ليك. ما تعملش اجهاد لنفسك ولا اجهاد في صوتك لمدرسة مش مدرستك، ولا المقام مش مقامك، ولا لطبقة مش طبقتك. طبعا استخدام ومعرفة امكانياتك الصوتية كويس وقواعد العناية بالصوت هيريحك كتير جدا في مشوارك ان شاء الله. رقم 7، تمارين السولفيج والفوكاليز من اهم ما يكون. ليه؟ لانها بتأهل الصوت ان هو يؤدي الطبقات السليمة من مكانها السليم. الفوكاليز هي تمارين الاصوات، السولفيج هي تمارين الاداء النغمي، بتقول الحروف الموسيقية في اماكنها في الحنجرة. يعني ما بتقولش دو ري مي، لا، بتقول كل درجة، كل حرف موسيقي ومكانه فين في الحنجرة، دو ري مي، هكذا. دي تدريبات السولفيج. تمارين الفوكاليز هي تدريبات الصوتيات او تدريبات الاصوات اللي بتخليك متمكن من اداء المقام بشكل كويس وزيادة امكانياتك الصوتية ومهارات صوتك ان شاء الله. رقم 8، لازم تتعلم تتحكم في نفسك كويس. لازم تتعلم تاخد النفس صح، تكتم نفسك صح، تخرج نفسك بشكل مظبوط عن طريق ال3 حاجات اللي اتكلمنا عنهم في سلسلة تمارين إطالة النفس، وهو ان لازم توصل لنفس صحيح ومنتظم وطويل. ودي تقدر تتابعها من خلال سلسلة اليوتيوب اللي هسيب لكم اللينك بتاعها اسفل الفيديو ان شاء الله. رقم 9، حفظ امثلة كتير جدا. لازم تحفظ امثلة، يعني الحاجة اللي بتتقال قدامك وانت بتحبها احفظها، لا تكتفي بمجرد السماع، علشان يكون عندك رصيد نغمي تقدر تستخدمه بعد كده. رقم 10 والاخيرة، انك تسمع لكل الناس. يعني انت قارئ، اسمع قراء، مفيش مشكلة، بس حاول تطلع على ثقافات اخرى من المبتهلين، من المنشدين، من الموسيقى المحترمة، علشان تخلي عندك ثقافة موسيقية. ولو انت منشد نفس الوضع، لو انت مطرب نفس الوضع، اسمع للقراء والمنشدين. هتقدر انك انت تاخد جملة نغمية من موضع وتصيغها وتطوعها لأدائك انت وبأسلوبك انت، فتقولها في موضع تاني، وهتكون جميلة جدا ان شاء الله. ودي كانت ال10 خطوات اللي هتساعدك بإذن الله بإذن الله بإذن الله على تحسين وتطوير مهارات صوتك ان شاء الله. معظم الحاجات دي ليها أمثلة وليها شروحات في القناة عندي، فأنا هسيب لكم اللينكات بتاعتها في صندوق الوصف تحت الفيديو، تقدر تدخل وتطلع عليهم وتمشي معاهم خطوة بخطوة بالتدريج ان شاء الله. طب ايه المشروبات والمأكولات اللي ممكن تساعد على تحسين الصوت؟ هذكر لكم برضو ده في اسفل الفيديو، سلسلة العناية بالصوت. طيب لو انت صوتك مبحوح او محشرج، تحت الفيديو هسيب لكم لينك مشكلات الصوت وعلاجها وعلاج البحة والحشرجة. طيب عملية تحسين الصوت كلها بتستغرق وقت قد ايه؟ ده محدش يقدر يحدده، ملهاش ثوابت، لان التحصيل الدراسي بيختلف من شخص لشخص، وهي بالظبط عامله زي تدريبات الجيم، بتختلف من جسم لجسم. فبالتالي تدريبات الصوت بتختلف من صوت لصوت، وكل واحد بياخد مده مختلفه عن غيره. في ناس تقدر تحسن صوتها في 3 شهور، ناس في 4، ناس في 5، ناس في سنه، ناس في 4 سنين. طب المتوسط قد ايه؟ المتوسط نقدر نقول ان هي سنه. ايوه سنه، ما تتخضش من الرقم. لو انت اتبعت الخطوات دي ان شاء الله هتفيدك جدا وهتحسن صوتك بالشكل اللي انت عايزه باذن الله بناء على هدفك. اتمنى يكون الفيديو عجبكم. لو عجبك ما تبخلش بسبسكرايب في القناه، ما تبخلش بتعليقك الايجابي، ما تنساش تعمل لايك للفيديو وتبعت الفيديو لكل اصحابك. سعيد جدا بمتابعتكم ليا وبمشاهدتكم ليا، وان شاء الله نشوفكم في فيديو قادم قريبا باذن الله. كان معكم احمد شفيق، مدرب الاصوات والمقامات، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.